السلام عليكم، اهلا وسهلا، مرحبا بكم عند خالتي زبيده. سلام رمضان ولي من درجه الحراره جا شويه الحال سخون. وانا عندي لكم ان غاتو غلاسي كيجي زوين، لا غلاس لا غاتو غلاسي، المهم كيجي زوين واقل بحال اللي عودتكم، اقل التكاليف. نبداو على بركه الله، يلا بسم الله. راه غنكارميليزي السكر ديالي، درت هنايا السكر ماشي تكارميليزا، باش ندير معاه كاوكاو، نخلي هكايا شويه بشويه كيتكارميليزا، ما نحركوش في ساعه ساعه، غنبقى ندير له غير بحال هكايا. شتي ها هو بدا كيتكارميليزا، دابا يمكن لي نحركو بحال هكايا، وغنزيد عليه كاوكاو شويه بشويه حتى يمشي، ما تخليوهش حتى يتحرق هكا، ونزيد عليه شويه ديال الكاوكاو. طبعا غنديرو كله، عرفتي علاش؟ باش الا بقى كيبقى ليا ماشي مشكل، هكا وكنبقى نحرك نحرك حتى كيتجانس كله مع كاوكاو. بعد ما وجد ليا كاوكاو درتو هنايا باش يبرد ليا فوق هاد البابي هذا، باش يسائل يسهل، ومن بعد غادي نطحنو ولا غنهرمشو غير شي شويه باش يجي هكاك مع الكراميل. دابا غندير الحليب ديالي، نسيت ربونه ديال الحليب، اوبا غرقتو، غندير معاه هذيك الساشيه ديال الفلان، الساشيه ديال الفلان نديرها معاه. هذا راه محلوش، دونك هاد الفلون عندي هنايا محلوش، داكشي علاش غندير معاه الكراميل فوالا، وغنخلطو مزيان وغنديرو، طبعا يسخن مزيان فوق البوكا، وغنديرو يسخن. خليت هداك ديالي يسخن مزيان، غندير هنايا ملعقة الزبدة مع داك البسكوينه، قلت لكم انا كنبقى عليا البسكوي ديال اوريون شويه وبسكوي واحد اخر شويه، وخلطتهم وهما اللي غنديرهم هنايا لاباط ديالي لتحت هاد غاتو غلاسي، ولا كيما بغيتو تسميوه، سميتو تشيز كيك كيما بغيتو تسميوه، المهم انا سميتو غاتو غلاسي ديال خالتي زبيده. دونك هكا وغنفرشو في المول ديالي مزيان، وندير في الثلاجه على ما يوجد ليا الفلون ويوجد ليا الكاكاوات ولا كاوكاو ديالي، فوالا وغنديرو في المول. انا درت هذا المول، درت فيه البلاستيك لتحت باش ما يلصقش ليا، نهزو كنهزو بسهوله، فوالا ها هو. كنحاول نضغط عليه مزيان، بالاحسن نضغط عليه بشي كاس فكيجي حسن. هذا الفلون ديالي ها هو بارد، دفا زعما ماشي بارد كاع، والمهم دفا، غادي نديرو في الخلاط، غادي نطحنو المجمدية، غنحاول ما أمكن نطحنو، نخلطو مزيان، وهو كيبرد هو كيخلط هو. نزيد معاه ياغورت لافاني، لافاني دايره انا، نتوما كديرو نتا اللي بغيتو، كنديرو حتى داك دانيت كيكم ديرو ياغورت، وغندير حتي نخلط عاوتاني حتي عندي هنا القشطة الطرية لا لا كريم فخيش، هو كاس من حنا تقريبا 200 مليليت، غير هاد الكيك الصغيور لي كيتباع بعشرة دراهم، بركة لكن هما هادشي راه مغاليش، هادشي كلو درتو راه مغاليش، كلو مغاليش. غندير واحد المعلقة كبيرة ديال كراميل، ما عندكش كراميل غدير السكر صافي، حيد هادشي لي زدت إيفوالا، هادشي كلو غنخلطو،
على بركة الله. صافي دابا غنديرو في المول ديالي الا غنخلط معاه كاوكاو هنا. هي هي دابا غير كنقز المراحل مع هادشي خلطه زوينه وكنزيد معاه كاوكاو. هذا كاوكاو المعسل راه طحنتو، ما طحنتوش بزاف غير شي شويه بقاو فيه داك الحبيبات، كيجي زوين في لاكلاص. فدرت القياس اللي بغيتو، القياس اللي بغيتو كديروه كيجي لذيذ، كيجي زوين الكاوكاو. انا كيجيني حسن من اللوز سبحان الله. انا قلت لكم ان واحد ديالنا تبارك الله كيغرسو كنغرسو فيها كاوكاو بزاف، دونك عندي موجود ديالي ما كنشريش فكنستغل الفرصه. وعندي هنا البار ديالي اللي قلنا هذه هي، وغندير فيها هذا الخليط هذا ها هو تبارك الله جا الخير والبركه. هذا الخير والبركه وجا كنغنيزي غيجي رائع، شي رائع جدا. الخير والبركه ايوا هذا هو لاكلاص ديالي. دونك غنديرو في الكونجيلاتور تقريبا ليله كامله، كيبات احسن. وفي الصباح عاد كتجبديه كنزوقو داك الساعه بالكراميل وشويه ديال الكاوكاو. ما بغيتيش تزوقيه كتخليه كما هو وبالصحه والراحه. لاكلاص ولا كاطو كلاصي مع خالتي زبيده. كاطو ديالي كلاصي واجده كيجا الروعه ها هو. ما غنزيدوش لا شكلاط لا شي حاجه، غنزيد فقط داك الكاوكاو اللي شاط ليا هو اللي غندردرو من الفوق بركه باش ما يجيش اكثر من حلوه زعما اكثر. ما بغيتش ندير فيه الشكلاط، فغندير فيه غير هذاك الكاوكاو اللي شاط ليا هكايا صافي بركه عليه. فجا الريحه ديال الكاوكاو جات رائعه، الفول السوداني فهمتي، جات الريحه ديالو فيه زوينه بارك عليه. ها اجي شي بارك جا روعه و جا رائع بارك عليه. ديك الشنيبات هكايا ديك الشنيبات صافي درتو هكايا طويل باش كيجيني ساهل في التقطاع ما كيعذبنيش، فكل واحد كياخذ المغصو ديالو كان حسن. بغيتو ديرو كراميل ديرو كراميل، بغيتو ديرو شوكولا ديرو شوكولا، اللي بغيتو ديروه ديرو. فانا فضلت ندير غير هكايا بركة عليه ماشي باش ما تاكلوش الحلاوة بزاف. ايوا ها وغنغطو ديالي وشت بسم الله توكلنا على الله. الى لاغ بون شي فيه داك كافي ديال الداخلاني جا ايوا هوبا تقطع جا زوين وبالصحة والراحة مع خالتي زبيدة. هاهو كيجا بصحتكم وراحتكم مع خالتي زبيدة. الكاطو ديالي